عليكم شباب. اليوم باش نعطيكم افضل خمس حراس في الدوريات الخمسة الكبرى. ما تنساش ال like وال follow باش نواصلوا الرحلة هذه. في المركز الخامس حارس مرمى نادي ميلان مايك مينيان، قاعد يقدم في موسم متميز مع نادي ميلان في تصدياته لضربات الجزاء او الكرات الطويله، تلقاه حاضر. في المرتبة الرابعة حارس مرمى نادي ارسنال دافيد رايا، ذاك علاش باش نقول لكم بعد علاش حطيته في المرتبة الرابعه. المرتبة الثالثة حارس مرمى نادي بايرن ميونخ مانويل نوير، لهذا الموسم نقصد مش تاريخيا، لهذا الموسم قاعد يقدم في مستويات متميزة. نقولش عليه لاعب عمره 26 سنة مش 39 عام، مش 39 عام. المرتبة الثانية حارس مرمى نادي ريال مدريد تيبو كورتوا، باش نقول لكم تو علاش حطيته المرتبة الثانية. المرتبة الأولى جانلويجي دوناروما حارس مرمى مانشستر سيتي. هذه هي صراحة دوناروما أفضل حارس حاليا في العالم من دون منازعة، بالحق gardien يفسخ لك الكل الكل، قاعد يقدم في مستويات متميزة جدا مع نادي مانشستر سيتي. نتمنى له التوفيق الحارس هذايا. متنساش ال like والاشتراك باش نكملوا رحلتنا.